عليكم. عليكم السلام سيدنا، اللاعبين كلهم يمي ويسمعوك. لي الشرف بذلك. مبروك على ابطال الخليج العربي واسود الرافدين هذا الفوز وهذا الانتصار العظيم، وادخلت الفرحة على قلوب الشعب العراقي وعلى قلوبنا، والله يجزيكم بالف خير على هذا التعب وعلى هذا التضحية ولعبكم الجميل، وان شاء الله ننتظركم بكاس العالم. سيدنا، اللاعبين كلهم هنا ويهدون لك الفوز الك. ما انا الا مواطن عراقي. واحد منكم يحكي. وشرفنا فوزكم، ومرة اخرى اكررها، ان شاء الله بكاس العالم بعد. ان شاء الله. سيدنا، هذا واحد من اللاعبين يريد يسلم عليك، امجد عطوان. 100 هلا. سماحة السيد، السلام عليكم. بس قلت كم جول مجوه؟ انا جول اثنين. سيد، احنا نريد طلب منك. سيدنا، نريد طلب منك. امرني. نريد نشوفك احنا اللاعبين. بلغته، راح يشوفكم ان شاء الله. هذا الشيء اللي هم احنا نريده. تخلصون احتفالاتكم ان شاء الله نتفق على موعد. احنا كل شيء سيد، ما الاحتفالات مو مهمة، الاحتفالات يمك نريدها. بس شو وقت يعني تريدون؟ كيفك سيدنا انت؟ اسرع وقت حدد. سيدنا، لان احنا عندنا سفر، لازم نسافر. ما يخالف، يعني مثلا تمرون على النجف سفركم لبغداد. ايه، منا ونروح على النجف. سيدنا، هسه انا رتب ويا استاذ احمد، نشوف احنا اليوم عندنا احتفالية بالثمانية نكملها، احتمال اجيب الوفد واجيك للنجف. يلا، ما يخالف، نبقى على تواصل. ان شاء الله. مشكور سيدنا، واللاعبين كلهم دا يسمعوك ودا يصورون ودا يباركون لك. مشكورين. تسلم لي سيدنا، تسلم لي، ان شاء الله نشوفك على اقرب وقت. الساعة 12. ما تقصر سيدنا، ما تقصر. سلامي للجميع، شكري واحترامي لكم. يصل السلام، وصل للكل وكلهم دا يسمعوك. شكرا سيدنا. جزيلا سيدنا، بارك الله فيك. نوني. هلا سيدنا، هلا بيك.